شنو هذا الدعاء؟ خلي مشاكلي كل تتحل متاع الدنيا والاخره، نفوذها من هنا تتحلي مشكله من غاد. خذ الدعاء هذايا. سيدنا عليه الصلاه والسلام قال: من قال حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، 7 مرات إذا أصبح و7 مرات إذا أمسى، كفاه الله ما أهمه من أمر الدنيا والآخرة. هذا الدعاء مفتاح للدنيا ومفتاح للآخرة. اكتبوا في ورقة، احفظوا، نعلموا للروحي ولزوجي وإلا لزوجتي، ونعلموا لوليداتي والناس اللي يقراوا معايا والناس اللي في الخدمة، نقوله لهم ونوصله لهم. والدال على الخير كفاعله، أي واحد باش يقول هذا الدعاء ويوصل له هذا المقطع باش ينال الأجر، وإذا هو قالوا باش تاخذ أنت معاه الثواب. امين يا رب. شباب ما تخليش المقطع هذا يقف عندك، ابعثه لاصحابك، بارتاجيه لاصحابك خويا، لا تعمل فائده والدال على الخير كفاعله. كان اول مره تشوف هذا على علامه سائدك مش هناك انت تكتب تاعك بالعربي من هنا، ما تنساش ال j'aime تشجيع عليا، بارتاجي اصحابك كيما وصيت خويا، ولا اعمل ضغط مطول هنا، ابعث لاصحابك الكل وعندك اجر. السلام عليكم.